وهذاك الصردي اخويا راه داير 80. لا راه كاين لا راس ما. لا وليدي الحواله ديال الصبليون ما كاينينش هاد العام، ما خرجتش لهم الفيزا. هدايا بنتي، ما تقلبيش الحولي من تما راه يولف. قول لي يا سيدي. مرحبا. علاش كتبيع الحولي والعيد ما كاينش في المغرب؟ لا سيدي، انا ما كنبيعش الحواله للعيد. وعلاش؟ انا كنبيعهم للعقيقه، الختانه، بزاف ديال الامورات. دابا اي واحد قال لك عندي عقيقة تعطيه الحولي؟ ومال انا حمار؟ ومال انا هبيل؟ لا سيدي، انا راه خدام قانوني. كنقول ليه يا سيدي بحال دابا الا جا قال لي عقيقة، كنقول ليه جيب لي الوراق السبيطار ديال الدري وجيب لي الجلبه الاولى، فهمتي؟ وصيفط لي التصويره ديال مو واقفة. كيفاش؟ واقفة في السبيطار، واقفة في السبيطار. وإلا ما كانتش والده في السبيطار؟ لا كانت ولدها القابلة في الدار، كنقول لها سيدي سير جيب لي القابلة، تحلف تهز يديها اليمين تقول اقسم بالله الحق الا ولدات في الدار وانا اللي مولداها، ديك الساعة كنبيعوا لها الحولي. وإلا كانت ختانه شنو خصو يدير؟ هادي الا كانت ختانه خاصو يجيب لينا ال preuve. شنو هو؟ الجلدة، خاصو يجيب جلده زاد الشاري. في حاله لا توضرت ليه الجلدة يجيب الدري فوق العود ولا فوق ازار، المهم يكون فيه الدواء الاحمر. نبيع ونشري مع العيد. صافي غير الاعياد والعقيقه. لا حتى الناس اللي جات من الحج كنبيعوا لها الحولي. وين الحج راه باقي معطل. ياك؟ لا راه تقدم عندنا الناس خبوه، قالك باش لود المهم المناسبات. صافي غير على قبل هادشي. لا سيدي، كنبيع الحواله حتى في اعياد الميلاد، اعياد الطلاق، بين العياد بيناتهم ويدبروا راسهم. دابا عيد ميلاد كيشريو فيه حولي، مابقاوش كيديروا كيكة د la crème. لا ديموندات الوقت اسيدي، كيديروا حلوة la crème كبيرة وكيخرجوا فوق منها حولي. دابا انت ما كتبيعش الحولي ديال العيد. وهاد الفاخر كامل علاش؟ وهاد الفاخر اخويا حاطو كيشريو الناس اللي كيشيشوا. هاد الفاخر كامل لا قبل الشيشة. وسيدي يدبروا راسهم، خلي الناس تشيش. واش انا غنحبس عوض الله؟ الله يهديك، وهاني مشكلة هادي يا سيدي. واخا، وهاد التبن وهاد البرسيم هذا شنو؟ وانت واقيلا خصك تمشي بحالك واقيلا. انت سير اسيدي عطينا اتساع الله يرحم لك الوالدين. السي الدغمه مرحبا بك. الله يبارك فيك. بحكم انت عاون السلطة، شنو الاجراءات اللي غتاخذوا نهار العيد الا حصل شي واحد دير الذبيحة السرية؟ لو وجدنا لهم درنا هذوك الطياير، دوك الفرفارات اللي كيطيروا. ياك درنا تقول الدرون. الدرون. الدرون درنا لهم اسيدي فيهم كاميرا وفيهم baffe. وال baffe لاش؟ باش الا حصل شي واحد شفناه بالكاميرا كيشوي ولا كيذبح ندويو معاه في ال baffe. واش غتقولوا ليه؟ غنقول ليه زين تكرم à la mutation اجمد، الا تحرك خسر. مزيان. درتو شي اجراءات وحدين اخرين؟ ايه، جبنا واحد 160 شامبويس. كيفاش؟ شامبويس. شنو هو هذا؟ تا دوك سميتو بوبويس. Chien police. ايه chien police، فهمتي؟ وسيسناهم. كيفاش سيسوهم؟ زعما دريسيناهم. مزيان. هادو شنو غيديروا؟ هادو غنطلقوهم في الدرب نهار العيد، واحد 100 اختصاصي ديالهم ديك الريحة ديال البولفاف. فين ما يشم بولفاف يبقى تنجيو عندهم. والستين؟ والستين اخرين اختصاصي ديال التقليه، فين ما يشم ريحه الكوكوط كتصفر على التقليه يبدا يندبح حتى نلحقوا عليه. مزيان. ودرتو شي اجراءات وحدين اخرين؟ ايه، كنا بغينا نجيبو دوك الصواريخ ديال النووي، عندك هذاك اللي في كوريا الشمالية، هذاك كيم كارديشيان. شنو؟ كيم يونغ. كيم يونغ. هذاك كنا الصواريخ كيمشيو بال GPS، فين ما يشموا ريحه الدخان شي واحد داير شي مجمر نعطيوه على البلاصة يمشيو يتفرقع تم. ساعة ما شدوهم لينا في الديوانه قال لك ما كاينش الرخصة ديال هادشي. والسي الدغمه الا حصلتو شي واحد كيشوي نهار العيد اش كديروا ليه؟ هذاك تنديروا ليه حاله ديال ضبط وكنشوفوا واش داكشي كيشوي. الا كان شاري غير الدواره من عند الجزار كنحيدوا ليه الدواره كنكملوها في شي وكنديوها للقيد. كيفاش؟ كنديوها نقيدوها. نقيدوها وندخلوها لل four يعني. مزيان. وكنحكموا عليه غرامة ماليه ما بين 1000 حتى 2000 درهم وشهر ديال الحبس. ولا شي واحد حصلتو عنده السقيطه؟ ذابح. لا لا لا، هذاك مشى فيها مرة، هذاك غنغبروا ليه الشقف، هذاك غيمشي للحبس قلت لك محالش يخرج. وكاينين شي وحدين السي الدغمه كيمشي للباديه زعما ولا العروبية كيقول غنعيد تما ما شافني حتى واحد. زعما مشى حتى العروبية وذبح. هذاك غنتسناوه حتى يجي، حتى يجي وغنحكموه وغنديروا ليه التحليله ديال الراوت. كيفاش؟ ديك ديال المازير ديالو، التحليله ديالو وغنشوفوه الا كان واكل بولفاف مع اللحم والشحمه هذاك راه ذابح، غتثبت عليه التهمة غيدخل الحبس قلت لك واحد 10 سنين حتى 12 عام ما غيخرج حتى يلقى الترمواي وصل لكادير. ونصيحة على دوك الجزاره اللي كيخرجوا يذبحوا بنهار العيد، وياك العفريت. غتقول لهم حقا كنذبح العيد ما كاينش في البلاد. الا مشاو تقبسوك غيحكموا عليك بالقانون ديال 507، ما تخرج قلت لك حتى الكاس العالم. بلاتي اسمح لي. الو هنري، الدخان في دار حمد وريحه الشوانيت. ايوا خلي الناس تشوي، راه باقي العيد، حنا من هنا عباد الله الشي. يلا سير عندو قول لي خلي شي جوج قطبان. يلا حاجة انا جاي معاكم. ديروا الخير ودوروا علينا حنا كيما ايوا. خويا السرطي. خويا. انا مزاوك. مرحبا. خاصني جوج قطبان. جوج قطبان اصحيبي؟ الشمس سطي ولا مالك؟ قبيلة ديتي ثلاثة ودابا جوج، الوقت راه خايب والسلعه غالية. وراه واحد خويا دان النعاس والله ما حسبناه. وما حسبتوش اخويا؟ شنو وزارة الاحصاء؟ سير اصاحبي دور وحيد الحظيه. خويا السردي دير معنا هذا المزيان الله يسهل عليك، وانت عارفني ما كنبدلكش السردي. صاحبي غنعطيك واحد وغتمشي بالجزره. ولا ما تحمقني، خاصني جوج. صافي سير حتى الغدا ورجع وفك دغيا، راه الوقت خايب وصحاب الوقت. يا راه غاديك واحد. يلا وانت صاحبي راه المزيانين. الله يحفظك. فهمتيني؟ سير ها. الصرف الصرف. سير راه هذيك اصاحبي سير. السردي. واش دري اصاحبي؟ عقل على هادي. تخبي السلعة، تخبي الوقت مسخوط الوالدين هذا. اخ ابو بغبغ ماروك كنديا غوص امك. السلام عليكم. خويا كبير. تا هو هذاك السردي. انا هو السردي يا صاحبي. انت اللي كتبيع هادشي ديال القطبان والشوا. انت صاحبي راه الكوميساريه، سير قولها لهم تما وجيبهم يشدوني. ما فهمتش. انا حداك صاحبي بشوية. نهضر معاك بشوية. بشوية راه هادشي راه كاينين القطبان. وكاينين القطبان. خاصني ستة. ستة. عندك فلوس هما صحيبي؟ شحال؟ 600 درهم. او 600 درهم. انت مالك شنو؟ وانت صاحبي سير اخويا شري حولي وذبحو وخذ انت ال risque وتشد في الحبس. حنا راه مريسكين معاكم في البلاد، واش عرفتي شنو هو بولفاف؟ تشويه وتجيبوه هنا وتبيعو، انت راه صعيب هادشي. 600 بزاف اصاحبي. 600 درهم اصاحبي هادشي اللي كاين. شوف عندي 400 درهم. 400 درهم اصاحبي غتحضر معنا عاد تنشويوهم وتشم الريحة وتغيرها. لا انا مزاوك فيك صحيبي. 600 درهم عندك ما عندكش سير تتجري. واخا كاينه 600 درهم. اعطيني 3 قلب وجوج كبده. 3 قلب وجوج كبده. la dinde ندير لك معاهم la dinde. لا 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 ما بغيتش la dinde. نغرف لك شوية من التقليه. لا اش بغينا في التقليه، باغي بولفاف انا ما تقاولبنيش. الراس يتفور ونحطوا لك معنا شوية. وتعطينا بولفاف صاحبي. كاين بولفاف حتى تتهلل من الصباح. 600 درهم ضربه طلع. انت راه المزيانه صاحبي والله ما تلقى هاد ال qualité هادي عند شي واحد هاد. شم شم الكامون والملحه ما تيخطاهمش. TPE. نعم عندك TPE la carte. TPE عندك الكود ديال هادي انت. حاضر. صافي شحال الكود؟ 3389. 3389. جمال كيفاش هاد الدري هذا غديه وتلوحو في ال regard. ولا راه واحد خويا دين الناس ما حسبناش الصراحة. ما حسبتوش اصاحبي واش انا وزارة الاحصاء. خاصني جوج قطبان. جوج قطبان اصاحبي والشماك تدوخ شوية. الله يضحك بصح. واش دري سير بالدراري. Maroc arabe berbère هوس canadien. السلام عليكم. هوس canadien. انا علاش درتي الضحكة الحبس؟ كنت غنضحك. وقولها لي تما وجيبهم يشدوني. والله تضحكت بزاف. غنبقى نغني في هاد هوس. العيد كاينه التقليه، نغرف لك من التقليه. زيد. لا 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 TPE. ها انت انا في الاول صحيبي بنتي لي. لا نضرب القطبان بردو تنزربو في التصوير باش ناكلوهم سخان الساعة والو.